قصيدة بعنوان أنا العراق مع الشاعر العراقي عبد الودود القيسي. أنا العراق، أنا العراق، أنا بغداد ويا عرب لأمة العز أهل الضار لأنتسبوا. أنا الذي كنت دمعا يوم محنتكم وسلة الخبز لو أمسى بكم سغبوا. أنا الذي كنت ظمآنا وأحسبني أني شربت إذا أهلي هم شربوا. من رافدي سقيت الأرض نخوتها وأشرق الشعر فوق الأرض والأدب أصبغ بغداد لاستقبالكم خيما ومن عروق فؤادي تصنع الطنب. لو مسكم حزن أبكى مدامعكم أكون قبلكم أبكي وأنتحب. ما بالكم يوم أهلي هجروا ظلموا كانت شوارعكم يدهو بها الطرب. كأنكم لم تكونوا إخوة نسبا وليس يجمعنا أصل ولا نسب. لو أزدل الغيث يوما عن مرابعكم منا يسارع غيث أهله نجب. وطقا أكون خلال النخل تنزله من العراق لكم في جدبكم سحب. ما كان إخوتكم موتى بمحنتهم. الخائنون هم الموتى هم الغيب. غدا سيهرب في ذل وفي ضعة لو كان يسعفه قبل الردى هرب. من باعه شرفا إن كان ذا شرف لمثله ما بنا أم له وأبو. بقوة الله بالقهار يجعلها دنيا على البغي والفجار تنقلب. لأمة غاب عنها المجد من يدها فتستفيق ليبقى الصدق لا الكذب. فها هو البحر قد ساقت غياهبه موجا من الثأر في أعماقها لهب. كأنه قد غدا صقرا قوادمه كما خوا فيه في إفرادها غضب. وها هي الأرض قد مادت بظالمها وسوف يسلب من طاغين ما سلبوا. الله يضرب أهل الظلم كيف يشاء بظالم عادل يستأصل الكذب. يد من الحق أعطاها وأيدها يشفي بها صدر من بالظلم قد غلبوا. غدا تعود بإذن الله أمتكم لصحوها ويعود الصيد والنجب. لصحوها ويعود الصيد والنجب.